حارة القبة الجزء الثالث الحلقة 36. سعاد بتتخانق مع برهوم وبتطالبه بحق الصيغة يلي أخدها منها، بس برهومي بيضربها وبيقول هدولي صارولي يا رجوزي. سعاد بتعلي صوتها وبتغلط مع برهوم بالحكي، بتقول له يا حمار. برهوم بيطلقها مثل العادة، كل نهاية جزء بتطلق. أبو راشد وأم راشد بيتدخلوا وبيحاولوا يصلحوا بيناتهم، بس برهوم بيقول زوجتوني وحدة قد ماما، ف كمان بدكم اتحملها، وبشوطها وبيقلعها من البيت. سعاد بترجع على بيت أخوها مكسور خاطرها، وبيكون صارت متجوزة اثنين. أم منيرة بتواسيها بتقول لها يوه يا عمري يوه، وبتقعد تطبطب عليها، ويعني انت الحق عليكي. ومعروف على برهوم انه سرسري وبيسكر وعواطلي، وكمان كيف قدرت تعطيه كل مصاريها وذهباتها بهي السرعة والسهولة، وهي بتعرف انه حمار وعاطل. سعاد بتقول كان بدي حافظ على هاي الجوازة بأي تمن، بس ام سعيد بتعصب كتير وانه غلطت كتير هاي المرة، وكمان ما قدرت تصون حالها. اشترك.